وصلت للكليه. اوك، بس اشوفه. السلام عليكم. يا مرحلة بابا؟ ابني احمد العوادي وياكم؟ تعرفه؟ خلص امتحان؟ لا، بعد قاعد يمتحن. اذا ممكن تصيح لي اياه، تعطيني ورقة مال اسئله. صار. اي والله، اسم الله وديك. والدي. بالله ابوك ينتظرك هناك. ان شاء الله، ان شاء الله. انا اعرف. الو حمودي. لكن بابا جاي. ابويا؟ بابا جاي. عباس عليك؟ هو لك مجاوب كل وقت. قوم له. أبويا؟ والله يسال عليك. أبويا؟ والله بالكافتري. ما حج الله يساعدك. هلا، شلونك؟ انت شلونك؟ بشر. بالله زينه، سهله. هاي سهله. الله يلا. يسهلك. جاوبت؟ جاوبت. مشيت؟ اي. كيف البطل؟ العشية ترباتك ابويا. زين، السؤال الاول، عبد الكريم قاسم عرف. قائد ايراني قام بتحرير دمشق من ايدي داعش. عبد الكريم قاسم مو سلمان الفارسي، مو سلمان الفارسي. ابويا ايش فيك؟ والله هو هذا التاريخ. اللي ولي اولاكو. لاعب نادي القوة الجويه. لاعب نادي النفط كلب. السؤال الثاني، اي فهد، اذا كمل وياك تعريف اموت. سبب دخول تركيا الى شمال العراق؟ يدورون حاتات بربيل. ابويا ايش فيك؟ حبيت الضغط ما ماخذها. فيك سلامتك ابويا، عوف الاسئلة خلي تولي. نفط البصرة الاغلى عالميا. في ملح. كلب، مو على الشوربه، على النفط. ادري ابويا، هو هاي كذي جابه، والله هي بالمنهجي. عدد ثلاث شعراء من الشعر الحر. سعيد ابو اللبلبي، محسن ابو الداطلي، واحمد ابو الشربت. هذول شعراء بحي الحر يمنا. ابويا ايش فيك؟ كلب، اسبال. ايش فيك ابويا؟ جلطتني. سلامتك. السؤال الاخير، زين. شنو هو؟ فرحني الله يوفقك ابوس. احرز العراق كاس العالم ثمان مرات، سهلة هاي، صح ولا غلط؟ صحيح. مو بالبلاي، كلب ابن الكلب. قطر اكبر دولة بالعالم. صح ابويا. بعد البحرين وين راحت؟ ابويا والله قطر كبيرة. الصين دولة عربية تقع شمال العراق. صح. غلط، ما نحكي على كردستان احنا. يذهب الحجاج الى مكة للحج كل عام. لا، كل 4 اشهر. Oh.